السلام عليكم وأهلا بكم في قناتي لايف ان ستيبس من تعيشوا معايا بعض التفاصيل من حياتي اليومية خطوة بخطوة. واليوم جيت نشارك معكم فلوق تاع عدة أيام، فيه طبخ، فيه تنظيفات، وفيه مقتطفات من كل حاجة. إذا يعجبكم هذا النوع من المحتوى ما تنساوش تخليوا لي جيم، كومنتير، ابوني، فعلوا الجرس باه يوصلكم كل جديد. وهذا الفلوق راح يكون عفوي بدون مونتاج، ان شاء الله يعجبكم. القضيان اللي رايحه نقضيه الشهر هذا كسوا رمضان ولا الشهر، يعني انا كل شهر نقضي. كنت ندير درت لا ليست وجدتها بعدا نشاركها معكم. المهم غسلت هنا المواعين تاعي راهم يقدروا ومازلت بهذا الكتانه نزلت بها، ما خرجت، ما شريت هذاك الطابي ابسوربون هذاك ما والو. غسلت هذول المواعين الا هنا عندي الدجاج رايحه، عندي الكويس رايحه نغسلهم موتو. انا ما نشوطش، انا ما نخليش الجلده اصلا دائما نحيها، دونك ما تعبنيش نخدم الدجاج هذا نخليه يقطر. وهنا درت القهوه والسكر والفناجل اللي نشربوا بهم، وهذا البابي ابسوربون. وهنا عندي التوابل يا البنات، هنا كنت السيبورة تاعهم خبيتها، ان شاء الله ما قعدت جبرت باه نجبدها، ان شاء الله رايحه نجبدها ونحطها من هي. رايحين لي زيب البورت ايبيس هذيك نحطها لهنا مع هذو لي لوش، ودوك نكمل لي لوش هذوك راهم مغسولين. المهم ونحط بورت ايبيس لهنا، يعني بديت ندير شويه تغييرات في الكوزينه هكذا تحسبا ولا ترقبا لشهر رمضان الكريم. هنا ثاني البنات كنت هنا البيتران بيان سور باسكو لي جا لا بريز، هنا ندير البيتران تاعي. وهنا هذو لي كاراب دائما حطيتهم. هنا عندي الفارينه، وهنا ندير الفارينه تاع القمح الكامل، وهنا ندير الدقيق ان شاء الله كي نشريهم رايحه نفرغهم. دونك هاد لي بواط هايلين، الزجاج مش نيلو وثاني مليح. دونك انا نغسل الدجاج ومن بعد نولي لكم. وكا البنات هنا راني غسلت الدجاج تاعي، غسلته مليح مليح بالملح والخل، ودوكا خليته يتقطر. يعني بالنسبه للمبتدئات شوفوا دايما ديروا مثلا هكذا بسينه كروانه هكذا، ديروها سبيسيال للحوم، للدجاج، الاسماك، فهمتوا؟ كيما انا مثلا دايما مديره هذه البسينه الحمراء وهذه الصفايه زرقاء، دايما مديرتهم للحوم وللدجاج، يعني للسردين الكلش دايما نغسل فيهم، هما اللي سبيسيال لهاد الحوايج. هذه بالنسبه للمبتدئات، ما تخلطوش يا البنات. وبيان سور درت هنا عقمت لو بلان دو طرافاي تاعي كامل. هنا ثاني درت له غسله، مازالت له المسحه الاخيره رايتو بعد انا مسحو. وهنا نسنهم يعني يقطروا مليح باه نخبيهم نشفهم ونخبيهم. وهذا مكان كنت هزيت لابوبيل حاشاكم منها كي طيشت فيها الدجاجيت ولازم نطيشها برا. وكنت رايحه ندير تسيقه لكن جاتني خارجه، راني خارجه، وان شاء الله كي نولي ما نظنش يعني نديرها في الليل، الغدوه الصباح ان شاء الله راكم معايا ونكملوا الروتين تاعنا غدوه الصباح ان شاء الله باذن الله. لحين ربي كانت عندي صحتي رايحه نسيق، يعني نسيق الدار كومبلي، ومن بعد نكملوا فطورنا مع بعضنا، نعقبوا لا جورني مع بعضنا. ودوكا البنات جيت لهنا رايحه ندير عيش. دونك واش نحتاج فيه؟ بيان سور بصله كنت ربيتها. انا البنات البصله نحبها مسكرفجه، ندير شويه سمن. قلت لكم لي بلا تراديسيونيل نحبهم بالسمن. وهنا شوفوا البنات واش عندي. هنا عندي طماطم كنت ربيتها وسكرفجتها، يعني هادو نحب هذه كيما قلت لكم من قبل. قلت لكم انا طماطم نديرها، انا طماطم من بكري، يعني ملي درت الدار وانا نخبيها، يعني ملي كنت في دارنا وانا نخدم بالطريقه هذه. دونك هذه طماطم، كل زغبه طماطم نحطها هكذا في كيس ونخبيها. دونك رايحه نحطها لهنا تتقلى هي ثاني. وشوفوا لهنا واش عندي. عندي الحمص، لهنا الحمص ملوح في الاخير لانه طايب. هنا عندي جريوات، وعندي اللفت. ليه البنات هذو كونجليتهم؟ شوفوا دائما انا بريسك يجيب لي الجريوات واللفت مي من اللي ما ندير بهم. واش نولي ندير؟ نولي نقطعهم هكذا، ننظفهم، نقشرهم
ونخبيهم. كي نحتاجهم هكذا للعيش نلقاهم، نحتاجهم للبربوشه نلقاهم. دونك خير ما يفسدوا لي، لاني مش دائما نطيب بالجريوات واللفت. هذه يعني تدبيره ممكن تفيدكم. هذو كذلك اللحم، حتى نمرق به اللحم هذو يعني نخليهم لهنا. وهنا عندي العيش انا نخدم هذا بالعيش العادي يعني تاع ماشي شرط هاد لا مارك. المهم عيش هكذا. واش ندير له باه ما يشوبليش المرقه كامل؟ واش ندير له دوكا نسخن شويه ماء، نسخن برك شويه ماء ونحطو نطفي على الماء هذاك ونحط لا كونتيتي تاع العيش اللي راني حبتها. رايح يطلق النشا تاعو وريح الحبه شويه تطرى شوي. كي نحطها من بعد في المرقه مش راح تشرب لي المرقه. يعني هذه هي طريقتي. دونك انا هنا نكمل خدمتي كما راكم تشوفوا. هنا ندير لي زيبيس وهذو من بعد واللحم سي بون السمانه نخبيوها. والعيش دوك ندير له نفس الطريقه يعني دوك تشوفوا معايا. ندير اللفاح ولا راس الحانوت كان شوفوا ماهيش تهبط مليح. راس ندير فلفل احمر وخلاص ديجا ها. وبيان سور نملح. وبيان سور ما ننساش الدجاج. هنا كنت زدت الدجاج درت نص صدر كامل. وهنا رايحه نزيد جمبو. يعني تحبوا تزيدوه تحبوا ما تزيدوهش، مي انا نشتي نطيب بيه واحده برك هكذا. عفوا هكذا نديها للنار. هذه هي نقلي كلش على نار تكون مليحه. بعدها نضيف الطماطم المصبره ونخليهم يتكتكوا مع بعضهم لو طون اللي يديكونجلي لي شويه هذاك اللفت وديك الجريوات باه نقطعهم مكعبات ولا دي كيوب صغار ونحطهم لهنا. البنات زدت الطماطم مغرفه كبيره. هنا قطعت اللفت دوك نحطو لكن الجريوات نخليها حتى نمرق. اللفت باه يطلب لي البنه تاعو. هنا كنت زدت الزروديه، كنت نسيت ما قلت لكمش عليها. زدت 2 حبات زروديه وزدت القرن تاع الحار باه يطلب لي البنه. شوفوا لي انا نشتي نقلي حتى هكذا تتعسل. والدجاج وندير دخلو طياب صيبه هكذا باه نمرق. الناس كنت زدت الجريوات ورايحه بكا نمرق. بنات راني مرقت على العيش تاعي. دوكا نسكر عليه يطيبوا لي الخضره، بعدها نزيد عليه العيش ونزيد عليه الحمص. بنات بعد ما طابت لي الخضره ما راكم تشوفوا هي باينه بلي طايبه. كنت هذا العيش كنت حطيته في الماء مغلي. دوكا نجي نكبو لهنا. نكبو بيه بماء يا البنات. انا واش درت لهنا نقصت من المرق هذاك هاهو، نقصت منه في طاوه ليه باه اذا نشف العيش تاعي رايحه نلقى مرق نزيد منه. وهنا لحت العيش ونخليه يطيب مليح. وهنا كنت نحيت الدجاج دوك
نتفتفوا ونقلبوا اللحم. هذه رشه تاع دبشه، وهذا هو العيش تاعي جا ما شاء الله. وهذا هو يا البنات العيش تاعي واجد جاي هبل ما شاء الله. في الاخير كنت زدت له شويه حار تونسي. انا هنا العيش هذا كان دوموندي ولا تطلب مني من عند عجوزتي، كانت مريضه وكانت ساخفت على العيش تاعي، دونك قلت نديره لها لهنا، درته لها في السطله هذه ورايح يديه لها الزوج. وهذا كطبسي نحيته لاولادي باسكو انا كنت صايمه، دونك ربي يتقبل الصيام والقيام. ودكا نروحوا ندخلوا في الايام الاخرى نشارك معكم مقتطفات فقط من التنظيفات اللي هنا. هذه السله تاع الخضره اللي نديرتها في البالكون، جبت نظفتها باه تستقبل قضيان رمضان وهي نظيفه. شوفوا بعد ما نظفتها البالكون، شوفوا البنات ما تعلقوش عليه باسكو ندبوه لي لي ماسون كي كانوا لهنا ندبوا لي الدال دو سول تاعو، دونك لازمني نشري له النظاف ولي سبري سيل وننظفو. الا هنا جيت ندير النيتواياج للدوش من الفوق لتحت، دونك هذو هما لي برودوي اللي نستعملهم. وهنا جيت نعت لكم هذا امير هذا امير رائحه الصحاري. هذا شوفوا هايل الريحه تاعو، تهبل تقعد في الدار تسخف، ننصحكم به. لهنا نستخدم جيل جافيل تاع امير، نستخدم ايزيس تاع تيست، وبيان سور الملمع تاع الامير. يعني تنظيفاتي الخطره هذه برعايه امير. وعندي هاد لابروس وهذيك اللافيت بيان سور، وكنت انا به نمسح بها بعد نمسح بها نلمع بها. فوالا، يعني شكون اللي مازلت ما دارتش تنظيفات رمضان تبدا معايا خطوه بخطوه. شوفوا انا بشوي راني ندير بشوي وعلى حساب مقدوري، دونك نتوما البنات ما تفرسيوش رواحكم، فهمتوا؟ ما تفرسيوش رواحكم بشوي. البلاصه تشوفوها نظيفه ما ديرولهاش هذاك التنظيف العميق، سيقيها عادي جدا. الحواشي ولا الشوك تاع البلافون تاعك نظفيهم بشوي، يعني نحيلهم الغبره، وبدلي لي ستور تاعك، بدلي هكذا ديري جو رمضاني. يعني اذا ما كيش قادره ما راهيش اوبليجي، فهمتوا؟ ما راهيش اوبليجي. لهنا قلت لكم حبيت ننظف من الفوق لتحت. نظفت الفوق هذيك الثقه لما نظفتها ولمعتها، وجيت لهنا هاد لي كوان اللي مدايرتهم في الدوش، هذو مبنيين كيما راكم تشوفوا في الدوش الداخل. نحط فيهم انا هذا الكوتي، نحط فيه لي برودوي ميناجير تاع الصال دو بان. دائما تلقاوني نحطهم لهنا، دونك جيت نحكها. شوفوا انا اليوم ما جيتش نشارك معكم التنظيفات كامله لانه جو بونس راكو كرهتوا من التنظيفات هذو. اليوتيوب راهم معمر بهم، يعني اليوتيوبرز ولا زميلاتي راهم، شوفوا راهم الله يبارك فيو في التنظيفات. دونك انا جيت نشارك معكم بعض اللقطات، يعني فلوج، يعني حاجه سامبل برك، فهمتوا؟ مقتطفات من كل حاجه. وقولوا لي نتوما وين وصلتوا في التنظيفات، اسكو كملتوا ولا مازال؟ كيما قلت لكم انا راني دش واحده واحده. راني هكذا راني بشوي ما نفرسيش روحي. الايامات هذو اللي فاتوا كنت نعاني من ظهري، يعني مش حابه نمد لكم طاقه سلبيه، مي لي مزيده سيزاريان ونديره لي باري تاع سيزاريان رايحه تفهمني، ظهري قتلني بالسطر، دونك ما حبيتش نفرسي روحي. وكما على بالكم كذلك ندير عمليه على يدي لاغوش، دونك ما لازمش نفرسي روحي بزاف. الحاجه اللي نقدر نشوف روحي قادره لها نوض نديرها، والحاجه اللي ما رانيش قادره لها ما نوضش نديرها. هكذا نتوما يا البنات، يعني صحتكم فوق كل شيء، صحتك فوق كل شيء. يعني صحتك انتي كي تكوني انتي لاباس عليك وتكوني انتي بصحتك وتكوني انتي براءة يعني في اتم راحتك، رايحه تمدي طاقه كبيره كسسوا لزوجك لبيتك لاولادك، فهمتي؟ دونك ما تفرسيش روحك. وتنظيفات رمضان كيما راني نقول لكم هذو ما راهمش اوبليجي، يعني المراه نظيفه رايحه دائما تكون دارها نظيفه وعام و12 شهر وهي واقفه على دارها.
هنا جيت نقول لكم نطلع عليكم فقط بهذا الفلوق. ما تنسونيش بجيم، كومونتير، ابوني البنات، وفعلوا الجرس به يوصلكم كل جديد. لهنا كنت كملت خلصت لا فيديو تاعنا لحد الان. ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله نكون خفيفه ظريفه عليكم. ما تنسونيش بجيم، كومونتير، كيما قلت لكم ابوني، واستناو لا فيديو تاع غدوه رايحه تكون روتين يوم الجمعه. وان شاء الله بعد هذا لا روتين رايحه نشارك معكم مشتريات هايله شريتها لرمضان باذن الله، ومع الاسعار وكلش. ترقبوا الفيديوهات القادمه رايحه تكون قوه قوه قوه. على بروشين، سلام.